السلام عليكم ورحمة الله، حلقة جديدة من برنامج سبيشال كار. اليوم جبنا لكم سيارة معدلة بادي كت. احنا ببرنامج سبيشال كار بنجيب كل انواع السيارات شو ما يكونوا، 1000 حصان، مزود، بر، هورس باور، شكل، كله ان شاء الله بنجيب لكم اياه مشان الجميع يستفيد. نجمة اليوم مازدا 6 بتعديلات بادي كت ما شاء الله من جدة. بسم الله نبدأ، هيا بنا. قبل ما نبلش حلقتنا أعطونا تقييمكم للسيارة من 100. بسم الله الرحمن الرحيم. بلشت تجربتنا مازدا 6 موديل 2016. تعديل السيارة الأساسي بادي كت بالخارج. هذا البادي كت أصلي تعديل شركة MV Tuning. فشايفين الصدم الأمامي، الصدم الخلفي، غطاء المحرك، الجوانب بتاعت السيارة كلياته بادي كت أصلي. في موجود جناح بالخلف بيطلع وبنزل، في زر له بتتحكم فيه صعودا ونزولا. كل هاي القطع أصلي 100%. من ميزات السيارة أيضا أنه السيارة عليها نظام هيدروليك سسبنشن، فأنت بإمكانك تتحكم بارتفاع وانخفاض السيارة من خلال الريموت كنترول. أنت بترفع السيارة بتنزلها، يعني وقت الاستعراض وتصفي السيارة قدام الشباب بتنزل الموتر على الآخر، ببين منظره متوحش صراحة. بس ما بتقدر تسوق السيارة لما تكون نازلة على الآخر، لأنه ما بتقدر تحرك الستيرنج لا يمين ولا يسار، راح يضرب بالجنحان الأمامية. السيارة ما شاء الله عليها جنوط معدلة، عليها إطارات سيمي سليك، يعني ذات أداء رياضي قوي، تماسك عالي جدا على الشوارع الإسفلتية. ولكن السيارة يعني مو معدلة قوة إنه تكون هورس باور عالي جدا. شو التعديلات القوة على السيارة؟ عليها فلتر هواء، انتيك معدل، اكزوست معدل. هاي تعديلات القوة تاعت السيارة. السيارة عليها محرك يعني 4 سلندر، مو مصنوع انه صاحبها بدي قوة. السيارة من داخل المقصورة شو في تعديلات تم اجراءها على السيارة. نبلش بزر تشغيل السيارة باللون الاحمر، موجود شاشة هون بالامام، موجود شاشتين بالخلف معدلين. هاي بشكل سريع. السيارة عليها ساوند سيستم قوي جدا جبار ما شاء الله، امبليفيرات، سب هوفر، سماعات، كله معدل. يعني انت لما تعلي الصوت على الاخر السيارة المراي كل شيء راح ينهز ما شاء الله. الصوت الموجود على السيارة الله يبارك ما شاء الله. وموجود على السيارة ارضيات، يعني هدول تنجيد تعديل جلد اسود بالتطريز بالاحمر، يعني تناسق الالوان جوا مقصورة السيارة ما شاء الله، اسود احمر، ارضيات حتى الزر، كل الامور راكبة مع بعضها 100%. لا يفوتكم تشاهدوا الحلقات السابقة لبرنامج سبيشال كار. وايضا موجود على السياره مع نظام الاكزوست المعدل في زي سوفت وير برمجه على السياره بتساوي زي تفقيع تنقيع. انت مشان تسمع صوت ويعني تستمتع نسمعكم شويه تفقيعات. مو عارف اذا طالع معكم الصوت، بس في صوت تفقيع من برا ما شاء الله. يعني استعراض صوتي خفيف. السيارة ما في قوة يعني تقول انه السيارة معدلة صاروخ، لا، هي السيارة مبنية شكل بادي كت، سوق واستمتع ما شاء الله الله يبارك. حتى صوت هدير الاكزوست مع الفلتر صراحة مميز جميل، يعني بتنطرب على الخفيف من محرك 4 سلندر.
جماعة الأمريكي عارف الطرب غير عندي 8 سلندر، بس هذا ك4 سلندر يطرب ولطيف. للأشخاص اللي بيسألوا عن أسعار التعديل والتزويد، إن شاء الله راح يظهر أمامكم بجدول كل أسعار التعديل الموجود على السيارة. إن شاء الله اللي عنده مازدا يستفيد من الأسعار. هاي الحلقة حلقة سريعة، حبينا انه ما نبخل عليكم بالمعلومات. لكل الاشخاص اللي بتواصلوا معنا بيقولوا لنا انه ليش ما تصوروا سيارات، انه مش بس قوة بادي كت، الناس تستفيد، سيارات جديدة، سيارات يعني غريبة من نوعها. فاحنا لبينا طلبكم جمهورنا الغالي، احنا اكيد بنقدم لكم كل شيء تستفيدوا منه. وحتى صاحب السيارة او السيارات المزودة المو بميزانية عملاقة جبارة هورس باور، احنا بنجرب كل انواع السيارات لعيون الجمهور. كل الشكر للصديق خالد الياس، هو صاحب السيارة، قدم لنا السيارة مشان نسوي لكم حلقة سبيشل إن شاء الله تكون عجبتكم. عندك سيارة مميزة، عندك سيارة سبيشل، اتواصل معي عبر حسابي على الانستغرام، وإن شاء الله يكون في نصيب ونجرب سيارتك وتطلع على شبكة عرب جي تي، نحو شعارنا الدائم للعالميين باسم العرب مع عرب جي تي. في أمان الله.